الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم سلامت سلامت الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. خلق الإنسان علمه الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله. اللهم زد فزد.